بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم البنات؟ وش راكم؟ وش حوالكم؟ وش تديروا؟ طمنوني عليكم، ليكم وحشة يا البنات. شوفوا، طلعت عليكم بهذا الفيديو خفيف ظريف فيه من كل فن شوية. طولت عليكم. شوفوا، والله عندي ظروف بركة وليكم وحشة. شوفوا، جبت لكم هذا الفيديو فيه وصفة المقروض. شوفوا، هايلة. تبعوا الفيديو الأخير وإن شاء الله راح تستفادوا. جبت لكم مقتطفات من كل فن شوية. المهم البنات، واش راكم؟ واش ديروا؟ واش حوالكم؟ طمنوني عليكم. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس، صحة فطوركم، صحة سحوركم. المهم البنات، قبل ما نبداو الفيديو صلوا كامل على النبي صلى الله عليه وسلم ونبداو هنا على بركة الله. شوفوا، راح نشارك معاكم مملحات ومقروض هايل. تبعوا الفيديو الاخير وان شاء الله تستفادوا. هنا كما راكم تشوفوا البنات، راح نشارك معاكم طاكوس يجي ولا اروع لبنتي اللي رايا راح نشاركه معاكم. شوفوا لي هنا في الريسيبيو حطيت نص در، يعني شوفوا جبت لكم وصفات سلاكين حاصلين، خاصة اللي هي الاخرى هذه ثم يحضروا. ساعة ساعة يعني نوعوا لوليداتكم. هنا عندنا نص در تاع دجاج مقطع على شكل مربعات صغار. هنا عندنا مطارد كما راكم تشوفوا على راس المغرف. وعندنا هنا تابل دجاج، تابل شاورما، كركم، وعندنا الزنجبيل. هو نخلط المكونات مع بعض. هنا كما راكم تشوفوا فلفل اسود. بدينا نحاول نخلط المكونات في السر هذاك تعرفوا. وهنا عندنا تابل شاورما، تابل تاكوس. قلت لكم البنات. وهنا كما راكم تشوفوا حطت مغرفة صغيرة، نص مغرف برك، مكثرتش ملح باه ما يجيناش ملح ياسر. البنات مكثروش الملح لخاطر راهو الوصفة فيها الجبن. وتزيد تضيف مغرف تاع خل، اذا كان عندكم قارص تضيفوا القارص. من بعد من وراها زاد ضافت زيت زيتون. زيت زيتون البنات تعطي بنة على بنة. اذا كان عندكم ديروا، ما عندكمش ديروا ولا شو اسمه بركة زيت عادي. المهم تخلي كلش، يعني هاد المكونات البنات يتبلوا في بعضاهم. وهنايا راح تقلي هذاك البصل الاخر. وهنا كما راكم تشوفوا بعد ما يعني ذبال هذاك البصل شويه، جابت هذاك الصدر هذاك اللي كانت تبلاتو وخلاتو يرتاح. مهم ها هو. وراح تضيفوا لهنا في المقله. تخليه يطيب مع البصل هذاك. شوفوا البنات، المملحات هذم ولا اروع ولا اروع. جربوهم سلاكين الحاصلين كما نقولوا احنا. شوفوا الغالب بالحق تاع ربي، يعني الفيديو جا متاخر والاخر. ما قعدتش، ما نكذبش عليكم، تعرفوا الجريات تاع العيد والايامات الاخيره ضغوطات. وحدي كما نقولوا حنايا يستغلهم للعباده، مش غير الاكل والاخر تصوار وش اسمه. وبعد البنات كي طاب هذاك الحشو ذوبت عليه الجبنة البنات، فهمتوني. حطت فوقه جبن المبشور حتى ذاب، غطت عليه الغطاء. وهنا بركة والله الفيديو دخل في بعضاه. قلت زعما نبعث لكم مقتطفاتك، والله ما قعدنا به نصوروا. ضغوطات تنظيف عميق ولوخ الغرف وش اسمه. هنا يا بنتي تدير في نظفت الغرفة يا البنات، والله تنظيف عميق. ما قعدناش حتى وحدة منا قعدت يعني باه تصور، ما قدرناش نهزو التليفون ونصوروا، مشغولين يا سخلاه. المهم المقتطفات هذوما دارتهم بنتي الصغيرة. شوفوا والله يا البنات نظفتها على الكيف ربي يبارك. يعني كلش غبرة هنا كما راكم تشوفوا الكعبة تاع الطاكوس قسمتها على زوز ودرت لهنا المايونيز. دركا تجيب الحشو هذاك تشكلها على شكل مثلث كما راكم تشوفوا. زدت كعبة تاع الاخر ورقة تاع سلطة مع
جناح تاع واش اسمه طماطم وتطوي بهذه الطريقه. المهم على شكل مثلث. ها هي تحصلنا على مثلث. ودركا البنات هنا راني قاعده نطيب فيهم. ها هما في الطاجين هذا تاع الحديد تاع الكسره. شوفوا كي طيبوهم منه ومن هيه قلبوهم على الحواشي باه يطيبوا كيما هكا. المهم البنات قلبوهم كما تشوفوا هكا على الحواشي، وجاو والله العظيم البنه يعني تهدر وحدها. هايلين هايلين هايلين. الوصفه درتها بنتي، ويعني وشكرناها على الكيف. خير من هذاك البوراك اللي يجي ميدم والاخر. ديما نحاولوا كما ديما نقول لكم، نحاولوا يعني هكا نوعوا لوليداتنا، يعني كي يعود الجود من الموجود نوعوا لهم، ويعني ما همش يعني ما فيهمش تعب، فهمتوني. هاي هنايا الوصفه كفاها يعني. قسمت لكم كعبه تشوفوها. شوفوا لي هذاك الجبن كيفاه جاي سايح على الكيف. والله العظيم استمتعنا بيهم صح. المهم ان شاء الله تجربوهم. ونرجع البنات لهنا راح نشارك معاكم المقروض يجي هايل هايل غير بالسميد. تتحصلي على مقروض يهب لي البنات مبسس يجوب ذوبان في الفم. المهم يتكل بالشوارب كما يقولوا. شوفوا الوصفة اصلا انا يعني درتها لكم في اللايف كما بديت يعني في البداية. لهنا البنات ما كفانيش الوقت باش نكمل معاكم اللايف، كملتوه في الفيديو. تحبوا تشوفوا الكيلة قد مضبوطة راهي في اللايف. الا هنا نكمل لكم. درنا 3 كيسان تاع سميد متوسط كنزة. كاس نفس الكيلة سمن ذايب. كملتها ناقص صباع زيت. شوفوا البنات محيتو مليح بين يديا مدة 10 دقائق حتى نتحصلوا على كورة هكا يعني نحكموها في يدينا تتلم وفي نفس الوقت ما تتحلش. خليته بات ليلة كاملة الحق تاع ربي ما قعدتش انا عندي ظروف. عادي حتى ولو يعني ساعتين ساعة كاك تخلوه ولا 10 دقائق تخدموه يجيكم على الكيف. الا هنا بعد ليلة كاملة البنات جبتو على جنب القصعة. شوفوا يعني رقد على الكيف ليل كامل يعني هكا ارتاح كما نقولوا احنا. هنا واش ضفت له مغرف تاع فاني. على راس المغرف تاع ملح تاع قهوة. وجبت الكيلة تاع الكاس هذاك ماء دافي ونص كملته بالماء زهر. وبديت نطمى البنات. شوفوا ما تعجنوش راهو مش كسرة المقروض ما يتعجنش يتلم بركة بين الصبعين. هنا راني مشني نعجن ولا حاجة البنات راني قاعدة نلم بركة. هنا البنات كما تحبوا شوفوا تحبوا هبات تحبوا لهنا بديت هنا وين نضيف الماء زهر هذاك. هنا عندنا نص كاس تاع ماء زهر بشويه بشويه حتى نطموه كامل. وشوفوا البنات العجينه تاعكم ما تخلوهاش يابسه. اذا كانت تجيك يابسه يجيكم المقروض تاعكم يتشق كما نقولوا حنا. المهم انا نشرب بشويه ونطم بالماء. شوفوا غير بالصبعين يعني راني مش قاعده نعجن البنات هكا المفروض هذا هذا يا البنات يجي يهبل يهبل. جربوه ماكمش رايحين تخسروا حتى حاجه يا البنات. شوفوا كميه قليله اخرى درتها انا غير سنيوه برك فيها. السميد هذا راه تاع 40 كعبه 40 كعبه. المهم انا نطمو كما راكم تشوفوا كما هكا ونحطو بجنب القصعة نخليه يرتاح مدة 10 دقائق. نرجع له لقيتو البنات ما تشربش الماء هذاك مازال طري. نتوما الا كان شفتوه شرب الماء ما زيدوا له طريف. الكاس هذاك اصلا يبقى فيه الماء. المهم شرميتو كما راكم تشوفوا العجينه تاعكم يعني كيما هنا هاو الغرز. شوفوا هنا الغرز باش تخلي العجينه تاعك خدمتو يابسه في نفس الوقت الغرس يكون طري. اذا كان الغرس كان يابسه البنات راح يخسر لكم القرض تاعكم مهما درتوه مليح ما يجيش مليح. النوعيه تاعو باش يعني ديروه تخدموا العجينه باهيه كاع ويجي مبس كلش يجيكم الغرس يابس راهو يخسروا. مثلا تجيو تعضوا الكعبه تلقوا داك الغرس يابس هكا فهمتوني. الكعبه تفتفتوا ويقعد يابس. اما لا يا البنات ركزوا على الغرس روه مليح حتى ولو كان يعني كيما نقولوا حنا نوعيه مش مليح. انا شوفوا درت النوعيه هذيك تاع البطانه
المرحي هذاك، يتحل من بعضها. المرحي مش تاع ها البطانه، مش اللي فيه النوى هذاك البنات راهو صعيب شويه. هنا تعبني وشويه يابس. المهم لا علينا باه نروح نديرو حساباتنا. هنا نزيدو له شي طميت ماء. العجينه تاعي البنات، المهم دخلت فيها الماء هذاك بركه شرب كيما نقولوا حنا. اني مانيش قاعده نعجن كما قلت لكم. كان ما شربش بقى طري نخدموا به نورمال. هاي المهم جربوها البنات وردوا لي بالخبر، راهو يجي هايل. لهنا بعد ما شرب لي هذاك الماء مدة 10 دقائق درت فيه حوالي ورجعت له، زدت عجنته شوية، مش عجنته لميته برك، فهمتوني، لميته باه نبدا نشكل. واش راح نقولكم البنات. لهنا جبت لوحة وجبت الطابع هذاك، جبت ريف تاع فرينة. شتو البنات الطابع تاعكم كي تحبوا تطبعوا مثلا، ساعات يكون تكون العجينة تاعكم تلصق هكا من السمن، رشوا عليه هذيك الفرينة باه كي تطبعوا يجيكم الطابع تاعكم هايل وما يلصقش، هذيك العجينة ما تلصقش ليكم في الطابع. انا شريت الطابع هذاك اللي مداير حالة طوندونس هايل على الكيف، القروض تاعو يجي مطبوع مليح يعني. اللي هنا جبت طريف تاع عجينة وكورتها وراح نحلها ونحط فيها الغرس. شوفوا البنات، المهم نحلو كيما هكا بركا ونحط له الغرس هذاك. والله واش راح نقول لكم البنات، صدقوني راح نشارك معاكم قدام وصفه. راح الحال ودهمنا الوقت وما قعدناش وكم على بالكم هذوك من الجريات ولازم نغتنموا يعني الفرصه في الصلاه، في الدعاء، في الأكل، في المصحف الاخر. والله ما نقعدوش خلاه مع الطبخ مع الكوزينه تدخلي لها. انا الحق البنات اني مازلت نطيب، مانيش كيما ناس اخرين او قال لك غير احنا نقلوا نسقدوا اللي كيدوا علينا. انا الزوج تاعي يحب يغمس، ما يحبش شكل الاكلات هذيك الخفيفه. المهم شوفوا هنا روليتو مليح. ها هو. نزيد نقطعه بالموس على زوز ونرقو شويه البنات، ونجيب الطبع تاعي وش هو، ما ترقوش العجينه باه الغرس هذاك ما يكونش يبان. ها هو كيما هك برك البنات. ها هو تضغطوا هكا باه ما يقعدش هذاك الهواء الفراغ هذاك ويجيكم يتحل كيما نقولوا حنايا كي تخدموه تحل لكم العجينه، فهمتوني. اضغطوا ديما باليدين، او قلت لكم يلصق شويه هذاك السمن هذاك اللي قاعد يلصق. قولوا لي نتوما واش درتوا فيها، كملتوا حلويات نتاعكم. شفتوا رمضان جاي يجري والعيد جاي يجري، وحنا كنا نحضروا رمضان، درك رانا قاعدين نحضروا للعيد. وربي ان شاء الله يهنينا ويهنيكم، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل يعني كيما نقولوا حنا صمتوه قد قد يعني وصليتو قد قد. المهم ساعد كي اللي صلاه قد قد وصام قد قد والاخر وما دارش النميمه ذيك وصدق الصداقه تبعد عليكم البلا والاخر. هنا راني جبت الطابع ذريت عليه الفرينه وطبعت كما راكم تشوفوا، زدت ضربته على الحواشي باه يجي مريقل البنات. نجيب الموس، انا كانت عندي هذيك الاخرى جراره هكا شغل زنقليه هكا ولا واش اسمها هذيك، فيها الشرش فعل كيف ما لقيتهاش وكادني الحل اصلا نحوس عليها. جبت سنيوه وهاي الكعبه تاعنا كيفاه جات طبع على الكيف. ها هي، ما تكبروا الكعبه ما تصغروها. حطوها صف كما راكم تشوفوا. لكن شفتوا روحكم رايحين كيما نقولوا حنا تكنوا القروض تاعكم الاخرى للحاشيه تاع الصينيه ياسر، ديروا هذاك النص هذاك اللي قطعتوه هذاك ها هو من هيه. لهنا راهو طاب لي البنات، انا ما نحبش يجي لي احمر خلاه، درتوش ها هو الطياب تاعو كيفاه جا. انا درتو على 200 درجه. ها هو جا مبسش جا هايل يذوب في الفم البنات. جربوه بهذه الطريقه. يخلي على بالكم قداه مره نشارك معكم القروض تاعي ويجي هايل.